السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحة وسعادة. يلا النهاردة مع بعض كده هنفرز كمية طماطم، اللهم بارك كده، مشترياتنا وتفريز الطماطم يا حبايبي رمضان. ده الفيديو بتاعنا النهاردة. ما شاء الله التفريز والمشتريات جبناهم النهاردة ب400 جنيه بس. هتاخدي تخزين رمضان والشتوي بتاعك، وكمان جبنا المشتريات بتاع البيت وما قصرناش في اي حاجة. لان بصراحة اول شهر من اول اسبوع من شهر واحد الحاجات اللهم بارك هادية وممتازة جدا معانا. دي الخضار برضو معانا يا حبايبي. طبعا اللي ما يعرفنيش كده، انا ملك محمد ودي قناتي. اتمنى كده تنوروني في المحتوى بتاعي وتشتركوا في القناة وتدعموني بكومنتاتكم الطيبة واللايكات يا حبايبي، فضلا وليس امرا كده. طبعا كده دي المشتريات بتاعتنا اللي احنا جبناها كده جنب تفريز الطماطم يا حبايبي. طبعا إيه يا ملك، انت جبت ازاي طماطم التفريز وجبت الحاجه دي بكل سهوله يا حبايبي؟ بكل سهوله. الحاجه اللي متواجده عندي في بيتي انا بشوفها قبل ما انزل واتفقدها كويس جدا، واللي بلاقيه بحاول ان انا اركنه او اجيب منه شويه صغيرين بحيث ان انا اعرف اجيب التفريز بتاعي. وفي الوقت اللي احنا فيه ده في تفريزات كتير زي الطماطم والبطاطس والبسله والقلقاس والسبانخ. ما شاء الله الوقت ده بتاع التفريزات يا حبايبي، مليان بالتفريزات في الاسواق. جبنا مع بعض يا حبايبي السمك كده، كنت جايباه 130 او بحوالي 130، الفاكهه ب100. وكمان جبنا كميه الطماطم دي يا حبايبي ب120، يبقى كده ايه 350 جنيه. اللهم بارك. وجبنا بقى بال50 جنيه كده، قلت ايه اجيب بقى ايه كمية البطاطس ديت. جبت ب20 جنيه بطاطس برضو، انا كان عندي كمية كبيرة فقلت انا مش هكتر بقى في البطاطس. انا هجيب كمية كده إيه صغيرة علشان اعرف اجيب الطماطم بتاعتي. يعني اللي انا شفته وانا طالعة من البيت. يعني انا يا حبايبي الحاجة اللي انا اتفقدتها في بيتي ومطبخي زي البطاطس والبتنجان، جبت منها كمية بسيطة كده. جبت 20 جنيه بطاطس ب10 بتنجان، وجبنا كده ايه نص فلفل ب10 برضو، وجبنا شوية بهارات وحاجات كده بالعشرة التانية. اما الزيت بصراحة مش تبع الحق 400 جنيه خالص، هو كان فلوسه لوحده يا حبايبي. يعني دي المشتريات بتاعتنا كده. كنت بوريكم بقية الحاجات كده اللي احنا جبناها مع المشتريات كده، حاجات خفافة كده. بس دي المشتريات بتاعتنا يا حبايبي ب400 جنيه، ما شاء الله اللهم بارك. يعني لا اتمنى كده ان السنة كلها تبقى بالاسعار الجميلة دي. هو الخضار ما شاء الله في متناول الجميع. طبعا يا حبايبي كمية الطماطم معانا، الكمية دي يا حبايبي احنا كنا بنجيبها بقد ايه؟ ده كنا بنجيبها ب5 كيلو طماطم بالكمية دي. كان الكيلو طماطم وصل 25 جنيه. انت ما تجيبي ب120 جنيه طماطم، فالكمية يعني هتوفري كتير، هتوفري ساعات بتغلى. يعني انا في وقت ما كانت ب25، كنت انا جايبة كمية والله برقم خيالي مش هتصدقوه. كنت جايبة كمية ب30 جنيه بس، عدتني الصيف بحاله. اللهم بارك. بس ده بقى كل وقت وليه أذان. أنا لقيت الكمية دي يا حبايبي ب120 جنيه، ب120 28 كيلو يا حبايبي. جبتهم كده اللهم بارك. الكمية ما شاء الله. يعني الكيلو واقف عليا في الكمية ديت ب4.5. يعني ما فيهاش طماطمية وحشة. أنا من الكمية دي كلها كده على بعضها هوريلكم معايا دلوقتي. طلعت يعني حوالي نص كيلو بس كده بايظ منها. وكمان انا كنت سبتها كده كمان، يعني من ساعة ما جيت زي ما هي كده، زي ما انتوا شايفينها كده سبتها يعني لحد بالليل على ما ابتديت ان انا اشتغل فيها يا حبايبي. ولا رحت بصوا ما لقيتش فيها واحدة جرى فيها صنف اي حاجة. يعني كمية هايلة بصراحة ان انت تخزني ب120 جنيه لرمضان والشتو بتاعك، حاجة جميلة جدا ومتاخدش وقت. وانا ليا كمان طريقة في التخزين يا حبايبي هنعرفها مع بعض. يلا كده اللي وصل معانا لحد هنا ما ينسانيش في اللايكات يا حبايبي والاشتراك في القناة وكومنتاتكم الطيبة. ويلا مع بعض كده نشوف الكمية ديت احنا هنعمل فيها ايه. دي التصوير ده طبعا اول ما كنت داخلة كده فضيتها وصورتها. سبتها بقى بالليل على ما عودت وخلصت كل اللي ورايا، وقعدت كده عليها وابتديت ان انا افرسها واطلع منها الكمية اللي انا عايزاها مثلا للاكل كده، والكمية اللي انا هفرزلها. طبعا معرفش شوية دول جم طول في قلب الفيديو كده ما خدتش بالي من تصويرهم، فمعلش يا حبايبي. هي بس يعني حوالي دقيقتين اتنين في التصوير. جبنا بقى الكمية كده معانا ونزلنا بقى في أرضية المطبخ يا حبايبي
عشان اقدر بصوا افرق. يعني بص انا كده في الوقت ده ما عملت الصلصه ولا اي حاجه. طريقتي المعتمده في تخزين الطماطم من بقالي كام سنه، من نهار ما جبت الديب فريزر بتاعي. بصراحه الديب فريزر جميل جدا ويخزن كميه كبيره، يعني ديت اصلا مش هتملى ربع الديب فريزر. اللهم بارك، بيوفر وبيبصوا بيخلي يعني عندك مساحة ان انت تفرزي كميات من غير ما تزعلي. فانت لو عندك دي فريزر اتبعي طريقتي دي يا حبيبة قلبي. ما عندكيش دي فريزر برضو ان شاء الله ممكن ننزل يعني ايه طريقة للصلصة، بس انا بعتمد الطريقة ديت لان الطريقة دي بتوفر عليا وقتي ومجهودي وتعبي برضو. يعني انا بصوا الطريقه اللي انا بعملها دي انت كده كده هتقعدي تعمليها وتفرزي وتطلعي قبل ما تقفي على البوتاجاز وتعملي ايه الصلصه، وتقفي عليها وتعوزي تحطي لها مواد وتسيبها تبرد وتردي تعبيها، ولو ممكن يوصل لها العفان كمان. انما ديت استحاله بتتاثر، الطماطميه سليمه كده ما بتجمد استحاله بتتاثر يا حبايبي ولا بتبوظ معاكي. بتتن من اول واحده انت ضفتها في الفريزر لاخر واحده. طبعا في الوقت ده كده جبت بقى ايه طشتين من الميه في ريحي يا حبايبي، وقعدت كده في ارضيه المطبخ انضف الورده اللي هي الخضره كده. جبت بنوتي طبعا تساعدني لان الكميه كانت كبيره. ابتديت ان انا انقط كده اللي هي ايه الخضره اللي هي مستوتش معايا، اللي هي ما طابتش معايا يا حبايبي، اللي هي يعني ما طابتش معايا الكميه الخضره. فبنقطها كده وفردتها في ايه في صينيه تانية او في صاج كده عندي، واحده فريح واحده كده للاستخدام اليومي. وكمان اللي شايفين البايظه دي اللي انا كنت بقول لكم عليها طلعنا نص كيلو ما رمتهوش والله، حطيته على اكل الطيور عندي. طبعا كده نقطت بقى اللي هي الخضرة دي ورصيتها كده، بحيث يعني إن انا لو سهيت عليها يومين وهي اصلا هتعدي الاسبوع والاسبوعين وهي زي ما هي كده مش هيحصل لها اي حاجه. انا كنت مخزنه كميه بقالي فتره، كانت الطماطم طيبه وحمرا وكانت رخيصه برضه. خزنت كميه عشان كنت جايباها الكيلو ب5 والله يا حبايبي، عشان اللون الاخضر بتاع الطماطم ده. بس قلت مش معقول تبقى الطماطم ب4.5 في العدايه كده وانا ما اجيبهاش واملى فليزر بصراحه. يعني يبقى التفكير عندي واقف. انا كنت بجيب ال5 كيلو ب120 جنيه، دلوقتي انا جايبه 28 كيلو ب120 جنيه. مش مشكلة يا ست الكل، عندك طلبات تانية في المطبخ وهتقدر تعدي اسبوعك عدي وهاتي الحاجة اللي انت عايزاها للتفريز. طبعا انا رصيت الكمية زي ما انت شايفة كده، وديت بقى اللي هركنها في المطبخ كده هغطيها واستخدم منها، واللي يفيد منها هوديه الفريزر برضه. اما الكمية التانية بقى اللي احنا شغالين فيها جبتها كده جبت طشتين عجان كده عندي ومليتهم ميه يا حبايبي. وهنا بقى ما تقفيش على حوض ولا تغسلي فيه، لان الحاجات والكميات الشوائب اللي انت هتعمليها ديت هتبوظ لك الدنيا خالص، هتسدلك مثلا الحوض عندك بتاع المطبخ وكده. لا حط الكميه في حاجه كده وابدأي. عندي ملايه كده في المطبخ بس بستخدمها في مثلا اعجن عليها، اعمل عليها محشي، حاجات من دي يا حبايبي بستخدمها كده للحاجه اللي انا اللي انا هعملها بدل ما بهدل الدنيا كلها. طيب جبتها كده كنت في الوقت ده غسلتها الاول وجبتها كده فردتها طويتها مرتين عشان تشرب الميه اللي تطلع كده يا حبايبي من الطماطم. كنت بحاول والله اصفي كمان على قد ما اقدر. طبعا كنت اول ما قطت خالص كنت بحط في الطشت ده عشان لو فيها طينه ولا حاجه تبوش. طبعا يا حبايبي الميه عكرت لانها كانت كميه طماطم كتير. بشطفها برضو واحطها في العجان التاني واشطفها وافردها. وكده كده عندي الاستخدام بتطلعيها من الفريزر تشطفيها كمان مرة وحطها في شوية مية على النار كده تسخن، وبعد كده بتفرميها بتروح والله احلى من الصلصة وبتديكي تيست للطبيخ بتاعك. حاجة اللهم بارك حاجة ممتازة جدا، وبتبقى كمان زي الصلصة واحسن كمان. واللي هيتبع طريقتي ويجربها هيعرف انا بتكلم في ايه. عايزه تجربي وتشوفي الكميه عندك تقدري ان انت تخزنها كده ولا لا، هاتي النهار بس احنا في اول الاسبوع اهوت، انزلي هاتي المشتريات بتاعتك وجيبي كيس من الطماطم كده وحطيه في الفريزر عندك وسيبيه يومين اتنين. طلعي منه كده في ميه سخنه وحطيه على النار وابدأي افرميه كده. هتشوفي النتيجه اللي انا قلتلك عليها دي، هتلاقي ما شاء الله الصلصه بتاعته ممتازه. بس طبعا تحط طماطم حمراء في الفريزر مش خضراء، الخضراء ما بيتغيرش لونها. طبعا انا اصلا غسلتها كده وسبتها لتاني يوم ان هي تاخد كمان لون معايا، حسيت ان لونها لسه فاتح بخضار كده كمان، قلت لا خليها شويه كمان عشان تاخد لون وتحمر معايا. وبعد ما احمرت معايا كده كنت كيساها زي ما انتوا هتشوفوا معايا دلوقتي يا حبايبي. طبعا انا كنت لسه كده شغاله في الحاجه
زي ما انتوا شايفين. كنت بحاول ادي مساحة ليا عشان اوصل لكم كل تركاية في التخزين بتاعي. انا عارفة ان طريقتي يعني ايه، كل بيحب ان هو يعمل صلصة وكده، بس انا بصراحة من ساعة ما جبت الديف ليزر بتاعي وانا ما بحبش اعمل الصلصة ممكن لو في ليزر في سلسل ولا اي حاجة ممكن تفسد، انما الطماطم دي استحالة تفسد، استحالة. هي ممكن تفك شوية، ممكن تلحقيها وتحطها في اي حاجة تانية، انما هي كده ما بتفسدش، هي كده بتتن بطبيعتها. وطبعا جبت اكياس، كمية الاكياس برضو انا ما اشتريت لهاش لها يا حبايبي، احنا مش بتوع تهدير، احنا فضينا المشتريات بتاعنا وجمنا يعني. جبت الاكياس كده وكيستهم زي ما انتوا شايفين. دي الكمية بقى اللي انا نقطتها جامدة زي ما انتوا شايفينها اهيت، ودي كمية الاكياس يا حبايبي. وكده بشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.